مش كل جفاف في الفم بتصحى بيه يبقى سببه المعدة. أحيانا يكون سببه انسداد الأنف. انسداد الأنف ليه أسباب كتير، أكثرهم شيوعا وجود التهابات نتيجة حساسية، نتيجة دور برد، نتيجة عيب تشريحي زي اعوجاج في الحاجز الأنفي، تضخم في قرنيات الأنف، لحميات في الجيوب الأنفية، ولكل سبب العلاج الخاص بيه. المهم ان انت ما تسيبش نفسك انك بتصحى كل يوم من غير طاقة، عندك صداع، وتتجاهل الموضوع. فكر تكشف أنف وأذن على طول.